جدك من 100 سنة لو كان اشترى دهب بدل ما يحوش، تفتكر وضع العيلة دلوقتي هيبقى عامل ايه؟ تخيل بقى ان جدك كان ماشي بالليل ومعاه 4 جنيه بحالهم، وقرر ياخد قرار غريب في وقتها ويشتري أنصة دهب ويسيبها تحت البلاطة. وعلى فكرة ال4 جنيه زمان دلوقتي قوتها الشرائية تقريبا من 5000 ل 10000 جنيه. وعشان تبقى عارف سعر أنصة الدهب ساعتها كان تقريبا 20.5 دولار، والجنيه كان ب5 دولار، فالأنصة دي كلها على بعضها كانت ب4 جنيه. وفي الوقت ده جدك قرر يسيب الأنثى على جنب لغاية لما سنة 1933 جت. صحي الصبح فجأة لقى سعرها زاد ل35 دولار، وفجأة نفس الأنثى اللي كانت ب4 جنيه بقت ب7 جنيه. وساعتها أكيد جدك اتأكد إنه اختار الاختيار الصح. وتمر السنين والايام لحد ما نيجي السبعينات واوائل الثمانينات، وانصة الذهب تضرب ضربة خزعبلية وتطلع من ال35 دولار لغاية ال800 دولار للأنصة الواحدة. وطبعا في الوقت ده التضخم ضرب العالم، وكل الناس اللي كانت شايلة فلوس اكيد خسرت. وجدك اللي كان معاه الأنصة ثروته زادت يجي 20-30 مرة، والأنصة دي قعدت تتوارثها الأجيال لغاية لما وصلت ليك دلوقتي في 2026 أنصة الذهب معدية ال4000 دولار. انت فاهم ان الأنصة دي اللي جدك اشتراها ب4 جنيه هي النهاردة معدية ال200,000 جنيه. وانا مش بحكي لكم القصة دي من باب الهزار، انا عايز اوصل لك رسالة مهمة جدا، ان الذهب استثمار طويل الاجل، والاستثمار اللي عمرك ما هتخسر فيه مهما عدت السنين ومهما عدت الاجيال. وبس كده. لو انت بقى دلوقتي معاك تمن الأنصة، هتشتريها وتسيبها لولادك عشان تعمل اضعاف مضاعفة ولا لأ؟ كان معاكم دكتور ياسر الطويل، وده الجواهرجي. سلام.